على الحدود مئات القصص تشبه القصة اللي راح نتناولها الآن، قصة سمر الناجية من قبضة داعش. شلونك سمر؟ الحمد لله، انت شلونك؟ الحمد لله. وين بدت القصة، قصة اختطافكم؟ بالقرية الزليلية. قريبا؟ ايه. قريبا من قرية ايه، قرية زليلية مساكنة أنا وعيلتي. أخذوا البنات شوي وعلى سوريا، ونحن ودانا على تل عفر. أخذوكم على تل عفر. ايه. شنو اللي صار وياك؟ أني أخذوا أبي وابن عمي، ما شفنا شوية، أخذوا وموتوهم هذولا. قتلوهم؟ ايه. أبوك أبوي وابن عمي. أبوك وابن عمك قتلوهم؟ ايه. صار عليكم اعتداء خلال هاي الفترة، اعتداء جسدي، ضرب، شيء؟ ايه، سووا قرعة بالقتل وبالزواج وبالخدام. خدامة أو زواج أو وقتل. قتل. ايه. أنت شنو نصيبك طلع؟ خدامة؟ ايه. سنتين دليت يم ايد ابو داعش، يم عيلته. يم عيلته تخدمين عائلته؟ ايه. شلون تعاملهم وياكم؟ ما كانوا زين. ومرة ثانية كنا بالبيت، ابو عايشة جاب سايق طيارة. ها. ايه. سايق الطيارة. ايه. وجاب قال تعالي سمل، اني جيت يم الباب. ايه. جاب السكين، كان هذاك الزلمة جابه ودم عيوني قتله. قدام عينك قتله؟ ايه. قال انا راح اسويك بابوك وامك هيك.